ياسمين عماري، أم جزائرية، ممثلة، مغنية، منشطة. كامل الادوار اللي مثلتهم نحبهم، بصح عندي دور اللي نحبه بزاف هو سلطانة رزان. هو اول دور ليا اللي بنت فيه كممثله، ويبقى دائما عزيز عليا الدور لانه سلطانه. في حياتي والديا، pour moi c'est l'exemple. Déjà حليت عينيا مع والديا وهما القدوة تاع حياتي. كاين وحده خطره قالوا لي عليها، انا ما قدرتش نشوفها هذه. عيطت femme وقالت لهم بايا نشوف ياسمين عماري، راني في l'hôpital. كانت عندها مسكينه un cancer وكانت في stade final تاع حياتها، وكان le rêve تاعها تتلاقى بيا، وعيطت femme وقالت لهم، وانا زعفت من بعد parce que ما غارداوش ال contact تاعها وحبيت نروح نشوفها، ربي يشفيها. Mais j'ai pas de nouvelles. هذه حاجة اللي m'a marquée وزعفت بزاف اللي ما عطاونيش le contact تاعها وما على باليش شكون. نحب دور رومانسي، بصح في البراني لعبت شوية شريره. J'ai aimé parce que نحب نخرج على واش انا في الطبيعة تاعي، في شخصيتي. انا من دي الادوار نحب نكون انسانه واحدة اخرى كاع. المرض تاع بابا هي من عند ربي، المرض ما نقدروش نجهلو، ربي كتبها كيما هكا، بصح مازال ما دخلتليش في راسي. Papa et maman bien sûr. نهضر بزاف على بابا parce que هو اللي كان يفواياجي معايا. هو اللي شجعني في المجال تاعي، donc c'est pour ça نهضر عليه بزاف. بصح ماما دائما تشجعني، دائما مورايا، que ça soit moralement، que ça soit في كلش. J'ai eu des parents extraordinaires. كنت نبكي غادي نضحك، ندمت لي كليت بزاف وسمنت، بصح نقدر نصلحها، راني نصلح فيها، راني ندير sport هاد الايامات، راني voilà. الحلم تاعي راني نحقق فيه، راني j'ai toujours ندير حاجة اللي نحبها انا في حياتي. بالك تخليت على des films parce que كنت باغية نمثل الجزائر في الخارج ونكون في افلام internationales، تخليت عليهم parce que كان انا عندي حدود، كانوا كاينين des scènes اللي ما نقدرش نديرهم، و malgré le rêve تاعي نكون معروفة في à travers le monde، mais j'ai dit non parce que كاين des principes في حياتي ما نقدرش نديرهم. انا déjà من نوض الصباح ونلقى روحي en bonne santé، c'est-à-dire que واعية ب la chance اللي عندي. كاين بزاف اللي مريض ما يقدرش يتمشى، ما يقدرش يهدر، ما يقدرش ياكل، ما يقدرش يدير sport، ما يقدرش يجري، je sais pas. هاد الصوالح كاع انا اللي راهم عندي au quotidien، je suis très satisfaite. ربي عطاني اللي عندي كاع هاد القدرات نقدر نديرها. انا صباح من النوض نشرب قهوتي ونحمد ربي كل صباح. شرقي، mais راني موجده غنية شوية رايحة un style de c'est un scoop، رايحة شوية style égyptien. ما نغنيش باللهجة تاعهم، نغني باللهجة تاعنا، mais la musique elle est plus égyptienne، شوية تاني libanaise. انا كبرت بالغناء ومن l'âge de 6 ans وانا نغني، نقدرش n'imaginer حياتي بلا ما نغني، à part الا راحت لي la voix، الله غالب. والتمثيل بديتو من 2015. انا حياتي مقسومة en deux، عندي 6 mois tout ce qui est tournage de séries et les autres 6 mois عندي c'est plus الغناء. كيما دروك راني في la période تاع راني نسجل، عندي غنية جديدة غادي تخرج dans pas longtemps، donc voilà حياتي مقسومة en deux. Donc je sais pas، je peux pas te dire هادي خير من هادي، بصح من تاع الموسيقى ما نقدرش نوخر منها. انا ولدي هو اللي ضحكني بزاف، غير البارح كنت معاه، c'est un phénomène، يقتلني بالضحك. راسيم je t'aime. والله تقدروا تسقسوا الناس اللي مدورين بيا، انا جاية عندي واحد الطاقة ايجابية بزاف. D'ailleurs même mes tantes، mes parents، ma mère، tout le monde، ma sœur، كاع l'entourage تاعي، حباباتي، حبابي كاع يبغوا يتلاقوا بيا parce que على بالهم باللي من يتلاقوا بيا غادي يحسوا براحة. ماشي باش نشكر روحي ولا، parce que كاين اللي ناس هكا يعطوك ال négatif. انا même نكون حزينة، بالك في عينيا حزن، كاين شي صوالح اللي بعد on n'a pas tout ce qu'on veut dans la vie، بصح والله نقدر نقول لكم باللي انا سعيدة بزاف. À part c'est vrai شوية حزينة على خاطر الاب تاعي راه مريض. Mon père c'est l'amour de ma vie، c'est حياتي. Donc, à part ça, زعما الحمد لله, je suis très joyeuse comme fille. Je sais pas comment vous voyez هاد la tristesse في وجهي. نضل نضحك، نضل نقصر، نضل ما تقدريش تكوني كيما هكا دائما. يجي النهار اللي تبان فيك، يعني ما تقدريش تكوني fausse. نحب نهضر مع الناس، جايه شعبيه، j'ai pas هذيك la tristesse ولا جابده روحي من الناس ولا non. الحاجة المهمة اللي نقولها لهم، أنا اختاريت حب ال public قبل ما نختار حب تاع بالك رجل، parce que وخرت بزاف على ناس على جال le public تاعي. نقول له بلي انا pour moi, je vis pour mon public et c'est grâce à mon public اللي راني في وراني اليوم. Les messages اللي باتوهم لي وكاع، تقدروش تامنوا شحال نفرح، شحال يشجعوني، شحال يكونوا معايا. Parfois ما نكونش مليحه، غير هكا نحل انستغرام تاعي نلقى des messages طلعوا لي ال moral. Donc je dis à tout le monde, mes abonnés، الناس اللي تحبني، كاين اللي ما عندهاش انستغرام بصح يلقاني برا يهضر معايا، نقول لهم نحبكم بزاف et merci, merci d'être là, merci d'être fidèles, parce que franchement, ça fait plus de 30 ans qu'on est ensemble و vous continuez à être avec moi.